حلوا عينيكم، السيارة اللي راها تمشي اليوم ما عندهاش ال réservoir وما عندهاش ال moteur، même تعطيه له باطل يقول لك وين ديرو. بدلوا التكنولوجيا، وحنا رانا مرتبطين بالمحروقات ومازال اقتصادنا معتمد على المحروقات. المغرب راه installé في سبعة تاع les stations nucléaires pour le dessalement d'eau، pour l'électricité، والمستثمرين تاع الخليج راهم يستثمروا تما عنده في هذه الطاقة لأنها أقل تكلفة وهي رهان المستقبل. اسبانيا في برشلونة المتر مكعب، ال mètre cube d'eau coûte 15 dinars algériens، 15، 15 دينار، وتمد الكهرباء كل منطقة برشلونة. إذا علاش الغاز والبترول ماهوش مشكل أسعار، مشكل سوق، ما بقاش السوق. لذلك أنا لازمنا نعرف واش نديرو. رغم ذلك الحمد لله خارج قطاع المحروقات ما نحسبوه لا بدورو لا ب10 دورو. الجزائر أغنى دولة في العالم، وهذا بفضل أرض الشهداء. أنا سميتها أرض الشهداء وغادي تعرفوا السبب علاش، لأننا إذا كان ما عرفناش الأرض نتاع الجزائر وما عرفناش الجغرافيا تاع الجزائر ما نجموش نديروا تنمية. العالم كله فيه 40 مليون هكتار مناخ 4 saisons، 4 فصول. العالم كله فيه 40 مليون هكتار، الجزائر وحدها عندها 32 مليون هكتار، وكل العالم الباقي يتقاسم 8 هكتار، وحنا وحدنا عندنا 32 مليون هكتار. اسمعوا، هذه راها مفيدة جدا باش تعرفوا رهانات المستقبل وباش ننبهوا المسؤولين تاعنا لأنهم مسؤولين عن الأجيال القادمة. إذا ما معناه 4 فصول؟ لأن النمو البيولوجي ما يتوقفش، لأن المناخ معتدل طوال طول السنة، 4 فصول. معناه هذا يعطي إنتاج نتاع المواد المضادة للأكسدة، ce qu'on appelle les antioxydants. هاد المواد اللي راها مشهورة بها إسبانيا، البرتغال، جنوب فرنسا، جنوب إيطاليا، اليونان، دول الأدرياتيك، المغرب شوية، تونس شوية، وكذلك موجود في كاليفورنيا، في la Silicon Valley، ماشي كاليفورنيا، la Silicon Valley تاع كاليفورنيا، وموجود في المكسيك. إذا كان قارنا بين الاقتصاديات، سيليكون فالي شحال فيها من هكتار اللي تستافد من المناخ هذا؟ 3 ملايين هكتار، 3 ملايين هكتار. شحال ينتجوا في la Silicon Valley الامريكيين؟ 600 مليار دولار تاع مواد زراعيه. هي الاقتصاد الامريكي، هي le poumon تاع l'économie américaine. المكسيك عنده 900 الف هكتار فقط، 900 الف هكتار، الاقتصاد تاعو مبني عليها. تجي من بعد كاليفورنيا كاين اسبانيا، 1,600,000 هكتار. اسبانيا تنتج 400 مليار دولار تاع مواد زراعيه، لان السبب في هذا المناخ كاين نقطتي التقاء. كاين نقطة موجودة عند لوس انجلوس جاية في البحر، المفعول تاعها يكمل في البحر على ثلاث جهات، وجهة الجنوب تمس la Silicon Valley 300 هكتار، وتمس المكسيك 900 الف هكتار. شكون اللي يقول لي النقطة الثانية وين موجودة؟ اللي يعرفوا الجغرافيا تاع الجزائر، نقطة الالتقاء ما بين الخط المتوسطي 35 والجرينيتش وين جاية؟ في تيغنيف، نفس المنطقة في تيغنيف. إذن هاد الدول تاع البحر المتوسط كلها تتغذى من المناخ الجزائري، كلها احنا نعطيوها. كاين la zone A، كاين la zone B، كاين la zone C، وكاين la zone D. اسبانيا عندها 300 ألف هكتار في la zone A، 600 ألف هكتار في la zone B، و700 ألف هكتار في la zone C. المغرب عنده الحدود الجزائرية، بركان والمنطقة تاع بركان 150 ألف هكتار، عنده شبه متوسطي نتاع مكناس فاس، هو les hauts plateaux تاعنا، هو عنده واحد 300 الف هكتار، احنا عندنا المقابل تاعها. الهضاب العليا والسهوب 60 مليون هكتار. باش تعرفوا الفرق بيننا وبين الدول المجاورة. عنده الاخرى اللي جاية من جهة المحمديه، الدار البيضاء، القنيطره، تما جات بعيدة في la zone C، وكي تمشي la zone الاكادير وكل شيء راها تقترب من la zone D وهي des enclaves. البرتغال عنده واحد 500 هكتار في la zone C. فرنسا العدوة تاعنا، اللي كانت عدوة تاعنا، كانت مستعمرانا، عندها la Provence 288 mille هكتار في la zone C. ايطاليا عندها 350 mille هكتار في la zone A et B et C. Les pays adriatiques، كيما نقولوا اليونان والدول هذوك ال Adriatique. اليونان، ولاية تاع وهران، القوة الزراعية نتاعها أكبر من كل اليونان. اليونان هذا دولة زراعية، شحال عنده؟ عنده 200 ألف هكتار. الدول ال Adriatique كاع بيناتهم 150 mille هكتار. لأن علاش؟ لأن السبب علاش؟ نعطيكم على سبيل المثال، هنا في المتيجة وين رانا في la zone A، المنطقة ألف مليحة، بصح كي تطلع القمة نتاع الشريعة رانا في la zone C، وفي الوسط la zone B، خاطر لما نرتفعوا للعلو نفقدوا درجة الحرارة. عندنا جورج جوراس، c'est un pôle nord، toujours جليد فيه. اذا كي نقارنوا المنخفضات اللي موجودين في العالم، نلقاو حنا عندنا في الشمال الجزائري عندنا 16 مليون 500 الف هكتار. عاودنا الحوض تاع بسكرة، الواد والولايات المجاورة، 9 ملايين هكتار، وعندنا الساورة 7 ملايين هكتار. هذا le premier choix et le deuxième choix ou troisième, quatrième choix, c'est le haut plateau et la steppe, c'est 60 millions d'hectares. اذا حنا نفوقوا امريكا 10 مرات زراعيا، 10 مرات. امريكا عندها 300 هكتار la Silicon Valley، وعندها 12 مليون هكتار في تكساس. تكساس كما الهضاب العليا تاعنا، كما السهوب. اذا حنا عندنا 60 مليون هكتار، اكثر من 5 مرات تكساس، وعندنا المنخفضات اللي كما la Silicon Valley، عندنا 10 مرات la Silicon Valley. اذا الاقتصاد تاع الجزائر غادي يكون اكبر اقتصاد في العالم، يكون اكبر قوة زراعية في العالم. وزيد بالزيادة المنتوجات تاعنا احسن منتوج. مثلا لما نشوفوا التمر في امريكا كراميل، التمر نتاعنا تاع بسكرة الواد ونتاع الساورة c'est du fructose، دواء. التمر تاعنا دواء، التمر تاعهم ماكله ولاده. اذا زيت الزيتون، احنا قادرين ننتجو زيت الزيتون double liaison، الربطه المزدوجه، la double liaison، يعتبر دواء لان le pH basique. اسبانيا عندها l'huile d'olive verte، ça n'a rien à voir avec l'huile، عندها 300 mille هكتار، هذيك اللي تعطيها la double liaison. احنا عندنا الملايين من الهكتارات. احسن برتقال في العالم هو البرتقال الجزائري. اذا البرتقال الجزائري هذا، مثلا نشوفوا امريكا غير تنتج اكثر من 150 مليار دولار تاع حوامض ما بين la Silicon Valley تاع كاليفورنيا وفلوريدا. لما تمشي للسوق الامريكي، تسيب برتقال يدير 10 دولار، وتسيب برتقال حداه 2 كيلو بدولار. تسأل علاش؟ يقول لك هذا نوعين، تاع la Silicon Valley تاع كاليفورنيا وهذا تاع فلوريدا، ماشي فيه الحموضة وكل شيء. لما تقارن البرتقال تاعنا تاع محمديه الشلف وهنا la Mitidja ولا الحوض تاع عنابه ولا تاع بوسعاده، 1000 مرة خير منهم. الأمريكيين يشهدوا بلي 1000 مرة خير من تاعهم نتاع كاليفورنيا. إذا احنا عندنا الذهب فوق الأرض ماشي تحت الأرض، الذهب نتاعنا فوق الأرض ماشي تحت الأرض. لذلك احنا في 76، نذكروا في 96 التدخل تاع المنظمة الوطنية لأبناء الشهداء أثناء الاقتصادي والاجتماعي، un paragraphe، غير فقرة من التدخل هذاك اللي كان قراه أخينا الطاهر بن بعيبش في النقاش الاقتصادي والاجتماعي: إن المتر المكعب من المياه إذا وجه للصناعة فإنه يأتينا بخسارة، وإذا وجه لسقي شجيرات الزيتون فإنه يعطينا على الأقل 10 لترات من أجود الزيتون في العالم التي تعطينا أمنا غذائيا وعملة صعبة. فلماذا أصبحنا نبدد إمكانياتنا في صناعة خاسرة غير قادرة على المنافسة؟ في حين أن بلادنا قادرة على الدخول في السوق العالمية ومن باب واسع في كثير من المواد الزراعية والخدمات السياحية. دكتور. يجب إعادة دكتور، النظر. من فضلك. نعم. نطلب باختصار. منك الاختصار. اختصار. دكتور، من فضلك. نعم. نطلبوا منك الاختصار لأن الوقت يداهمنا وعندنا ضيوف. لا، باختصار. صح، تفضل. يجب إعادة النظر في سياسة المياه وتوجيه الاستثمارات الكبرى نحو المياه، باعتبار أن المياه تشكل الثروة الأساسية والدائمة للبلاد. السؤال المطروح: كيف أن الجزائر استثمرت العشرات الملايير من الدولارات في المحروقات، في حين أن الاستثمار في المياه لا يمثل أي شيء؟ يا هل ترى ما هو الأثمن الأكثر مردودا، الماء أم البترول؟ يجب استعمال الحساب والعقل محل العاطفة. لقد بات منذ الأزل إلى اليوم أن من يكسب المال يستطيع كسب كل شيء، ومن يفقد المال لا يستطيع كسب أي شيء. إذن الرهان تاع الجزائر هو المياه، والمياه نتاع البحر اليوم في التقنيات العصرية رجعت في متناول الزراعة. أنا شخصيا قلت لهم ما ديروش les GNL، قلت لهم ديروهم des salmons d'eau. لو كان درناهم des salmons d'eau، هذوك الدراهم لو كان رانا نسقوا بهم 500 هكتار، نصدروا 300 مليار دولار ونخدموا كل الجزائريين ونعيشوا comme des rois. اذا الشيء اللي نطالبوا به ماشي الصناعه، الصناعه حتى تحلية المياه البحر صناعه، تحويل المياه صناعه، الزراعة بروحها صناعه، تحويل الزراعات صناعه، كله صناعه. انا نمشي وين نربح، ما نمشيش وين نخسر. وين راهم زاين كما نقولوا هنا في عنابه. اسبانيا كانت عندها اكبر مركب للصلب في فالونس، كي جا خوان كارلوس بلعوا في 24 ساعه. العمال احتجوا، قلعوا فالونسيا حتى لمدريد على رجليهم، غلقوا اسبانيا. استقبل le roi خوان كارلوس، استقبل les représentants تاع العمال، قال لهم وين راه المشكل؟ قالوا له muchacho واش ياكلوا؟ قال له واش ياكلوا؟ قال لهم quels sont les salaires؟ قال لهم entre 300 600 pesetas. هذاك الوقت 300 pesetas و 600 pesetas. قال لهم شيء بسيط، اللي يخلص 300 نمشي لدارو نعطيه 600، واللي يخلص 600 نمشي لدارو نعطيوه 1200. واش داروا من بعد؟ قال لهم ثقوا فينا. حولوا هذوك المياه، حولوهم سهل، راه قبل وهران ما بين بينيدورم et فالونس 150 الف هكتار. داو الجزائريين تاعنا، داو العمال تاع المزارع تاعنا تاع محمديه، شلفوا المتيجه، غرسوا لهم البرتقال في 150 الف هكتار. اسبانيا تصدر 30 مليار دولار تاع حوامض. احنا نقلعوا المال الحوامض ونمدوها للصناعة خاسره. ايه هذا هبال، هذا هبال. والمواد هذه المضادة للاكسده، المواد المضادة للاكسده اصبحت سوق عالمية لانها مرتبطة بالصحه، تقي ضد السرطان، ضد امراض الشرايين، ضد عده امراض. اذا اصبحت عندها غير الصين تطلب 300 مليار دولار، الا الصين. شوف الهند، شوف دول كل الاسيوية الباقيه، اوروبا، امريكا.